بين الحجر المترامي على أطراف الشاطئ، وبين ضربات الموج المتلاطمة، هناك كنت أنا بين زخات المطر المتساقطة، وبين أشعة الشمس الذهبية، هناك كنت أنا بين غروب الشمس وشروق القمر، هناك كنت أنا بين رفرفات النورس بجناحيه، وبين نسمات الهواء العليلة، هناك كنت أنا بين أفق السماء البعيد ومد البحر المهيب، هناك كنت أنا بين نضال السيوف وتلاطم الدروع، هناك كنت أنا روحي معلقة بين المعاني، وجسدي عالق بين الأماكن، بحثت عن نفسي في كل تلك الأماكن، وأخذت أجمعها قطعة قطعة، لم أنتهي من ذلك بعد. فبين النفوس التي استقامت، وبين تلك التي تبحث عن الاستقامة، هناك أيضا كنت أنا بين طعم سنارة الصيد، وبين فم سمكة صغيرة، هناك كنت أنا، أنا بين المفترقات والمتفرقات، وبين كل تلك المتناقضات، سأجمع شتات نفسي من كل تلك الأماكن، وأشكل روحي الخالدة في أحسن صورة، وجسدي الفاني في أبهى حلة.